حملة فدك للعمرة والزيارة. مسجد الكوفة من أقدم المساجد على وجه الأرض التي شهدها وعرفها الإنسان، حينما تناقلت فضلها واجهات صخوره المنقوشة أو صفحات أوراقه المكتوبة. مسجد صلت وتعبدت فيه ملائكة الرحمن قبل آدم وأبنائه بآلاف من السنين. جاء ذكر فضله متواترا عند المسلمين جميعا. أكد هذا الفضل وارثو الحكمة وعلم النبوة الأئمة الأطهار سلام الله عليهم. قال أمير المؤمنين عليه السلام: لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد: المسجد الحرام، ومسجد الرسول، ومسجد الكوفة. في يوم من الأيام جاء رجل إلى علي عليه السلام وقال له: يا أمير المؤمنين، إني تزودت زادا وابتعت راحلة وقضيت ثباتي أي حوائجي، وأريد أن أنطلق إلى بيت المقدس. فقال له عليه السلام: انطلق وبع راحلتك وكل زادك، وعليك بمسجد الكوفة، فإنه أحد المساجد 4، ركعتان فيه تعدلان كثيرا فيما سواه من المساجد. سأل رجل جعفر بن محمد عليهما السلام قائلا له: يا ابن رسول الله، إني نائٍ عن المسجد وليس لي نية الصلاة فيه. فقال: ائته، ولو علم الناس ما فيه لأتوه حبوا. وعنه عليه السلام: ما من ملك مقرب ولا نبي مرسل ولا عبد صالح إلا وقد صلى في مسجد كوفان، حتى محمد صلى الله عليه وآله ليلة أسرى به جبرائيل إلى السماء. وعلم أهل الكوفة هذا الفضل حينما خطب بهم علي عليه السلام قائلا: يا أهل الكوفة، لقد حباكم الله عز وجل بما لم يحبوا به أحدا، ففضل مصلاكم وهو بيت آدم وبيت نوح وبيت إدريس ومصلى إبراهيم الخليل ومصلى أخي الخضر ومصلاي، وإن مسجدكم هذا أحد المساجد 4 التي اختارها الله عز وجل لأهلها، وكأني به يوم القيامة في ثوبين أبيضين شبيه بالمحرم، يشفع لأهله ولمن صلى فيه، فلا ترد شفاعته، ولا تذهب الأيام حتى ينصب الحجر الأسود فيه، وليأتين عليه زمان يكون مصلى المهدي من ولدي ومصلى كل مؤمن، ولا يبقى على الأرض مؤمن إلا كان به أو حن قلبه إليه، فلا تهجرن، وتقربوا إلى الله عز وجل بالصلاة فيه، وارغبوا إليه في قضاء حوائجكم، فلو علم الناس ما فيه من البركة لأتوه من أقطار الأرض ولو حبوا على الثلج. وهكذا حملة فدك للعمرة والزيارة. مسجد السهلة من أهم المساجد المشهورة في العراق والوطن العربي، والذي يؤمه آلاف الزائرين على مدار الأسبوع. وقد عرف هذا المسجد بمسجد السهلة، والسهلة هي مقبرة من مقابر الكوفة القديمة، فالمسجد يكون على طرف من مقبرة السهلة، ولكنه أيضا عرف بعدة أسماء أخرى، منها مسجد بني ظفر، ومسجد القرى، ومسجد البري. بني هذا المسجد الذي يتسع ل5,000 مصل في القرن الأول الهجري، ويبدو أن بني ظفر وهم عشيرة من الأنصار سكنوا الكوفة هم أول من بناه
ولذلك سمي باسمهم حسب ما تذكره المصادر التاريخية. يمتاز هذا المسجد بباحته الواسعة، فهو يتربع على مساحة تناهز 17,500 متر مربع، وفي المسجد مقامات ومنازل على شكل محاريب، يتعلق كل واحد منها بنبي أو إمام، ومنها مقام الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه، مقام الإمام زين العابدين عليه السلام، مقام الإمام جعفر الصادق عليه السلام، مقام الخضر عليه السلام، مقام النبي إدريس عليه السلام، ومقام النبي إبراهيم عليه السلام. ويقع مسجد السهلة في الجهة الشمالية الغربية من مسجد الكوفة المعظم، ويبعد عنه زهاء الكيلومترين، ويبعد قرابة 10 كيلومتر من مركز محافظة النجف الأشرف، وهو معلم ديني وأثري يبهر الزائرين.